ايا سلامة سلامة الناس الكل، مرحبا بكم. نعرف اللي طولت عليكم برشا، سامحوني. قبل ما نبدا الفيديو متاعي نحب dédicace spéciale على الاخر لتاتا هادية، يوميات ماما هادية كندا، وصديقي الغالي امين مقدم اللي سالوا عليا وقالوا لي وينك، شبيك ما عادش تهبط فيديوهات وتحيروا عليا. ان شاء الله ربي يعطيكم تتمناه وحبايبي واصحابي. اليوم فيديو spécial على الاخر على الاخر. اليوم مروح لتونس ان شاء الله باش نعمل surprise لدارنا. en fait قبل ما نروح لتونس عملت escale في قطر، قعدت نهار الغادي في قطر. déjà الفيديوهات اللي قاعدين نصور نوري فيكم تويك هذايا شارع قطر ماشي للمطار. ولا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله مش نقعد جمعتين، عندي شوية ارتباطات عائلية، توحشت دارنا. اكيد برشا باش يقولوا هذايا ما عندوش برشا من اللي يروح او في صعب شي وجاي، اما الله غالب، الوحش وما يعمل يا خويا. لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ركبت في الطيارة، ركبت اموري لهنا. اول ما دخلنا لتونس هذايا حدود الوطن، احساس محلاه على الاخر. وقت اللي تبدا تتبع بال map في الطيارة، تتبع في ال trajet في الطريق وتوصل لتونس. رجعنا مرة أخرى الحمد لله يا ربي، وصلت لتونس، مازلت وصلت برد ما نحكي لكمش، هذا اللي جاي على خاطره déjà. الحمد لله مازلت ب bagage ي، تعطلت برشا في ال bagage. مروح للدار تويكا، مش ناخذ تاكسي نروح لدارنا. malheureusement فما شكون شلق بالي انا مروح، اميره بنت عمي وامنه وعايده شلقوا بيا. كيفاش اميره بنت عمي عمرها ما تخدم مخها، ما فهمتش كيفاش اليوم بالذات خدمت مخها وتكتكت. انا كيفاش انا ما كما قلت لكم من الاول مشيت لقطر، عملت escale قطر وخرجت والكل. هيك سمعت بيا ماشي لقطر، دخلت شفت الطيارة اللي انا فيها وقتها، est-ce que معناتها توصل تمشي لقطر والا لا؟ سامحني انت. Est-ce que تمشي لقطر والا لا؟ bref تلقى الطيارة ذيك ماهيش ماشية لقطر، اما ماهيش مروحة لتونس سامحوني. دخلت اليوم تلقى فما طيارة من قطر لتونس وقاعدة تتبع في الطيار، بعثت لي message ما جاوبتهاش مع 10 كاك. donc فهمت خاطر مستانسة كل ما تبعث لي طول انا نرجع لها. انا وصلت مازلت وصلت لتونس، حليت connexion منها وهي قالت لي وينك؟ قلت لها في القهوة. يبلغ عايش اختي عايش تو مازلت وصلت. يبلغ عايش اختي فنفنات عبدو خويا، هاكا سلم على عبودة بالتيك توك، عبدو خويا فضحني في التيك توك. donc قلت لكم عرفت ودوما وصلت المطار قالت لي وين؟ قلت لها في القهوة، قلت لها ما عنديش connexion. bref قالت لي الحمد لله على سلامتك، قلت لها كلمني ما فهمتكش، كلمتني قالت لي وين؟ حسيت جرتني بالكلام، قلت لها وصلت، قالت لي والله عرفتك. عزيلو اني تويكم نروح للدار مش نصور لكم احلى لحظة نستنى فيها اللي هي مع ماما وبابا. malheureusement حبيتها مع العيلة الكل يا اخي، اما الجماعة فاقوا، المهم اكيد مش يقولوا لماما وبابا. donc يلا ناخذ تاكسي ونوريكم. بالضبط شو لك تشتري المطار؟ يعطيك والله لا تحشم، والله لا تحشم، اقسم بالله. عبدو قال لي حاسس فما حاجة باش تصير. ها؟ يعطيك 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 يعطيك. ها؟ قلت له شنو يا باهيه ولا خايبة؟ لا لا، قال لي حاسس، قال لي كيما المرة الاخرى سفيان جا وما قالناش، معناها سفيان باش يجي، اقسم بالله. شي التاكسيستي حل بيا خاطر راه ندور من غادي ما نحبش نتعدى قدام حانوت بابا. لا والمراة واقفة هنا تخزر جبال، شكون تخزر؟ ما نعرفش علاه. مع المكتب. سكر الباب، سكر الباب، سكر الباب. ça va؟ لاباس؟ ما يكونش يخدم هذا. لا لا لاباس؟ والله ريت ستوريات طيارة، قلت لي بازي بدل في الوجه طلع جاي لنا. جاك باهي؟ الحمد لله لاباس لاباس. ناكل في قطر. بالله. والله مشيت عديت نهار. اولغا وين يا كلا؟ أليكسا، أليكسا. الجماعة. قلت له الطفلة جبتها معك. اخذك يا بدو. انا قاعد يا كلب نطلب فيك ونعاود. ها حريقك وانا نقول خي مريض كلمني مشى يقدر باش يطيب الفطور. يشي حريقك علاش الحوايج. ماشي للسادة وقعدها. هو مش هو. وبتاني ضيوف. والله مازلت نمشي. والله عرفتك قسم هي قلنا من غير سفيان والله العظيم عرفت. مازلت نمشي. صار عرفت شنيا وجه سخانه سفيان سفيان. اسمع اسمع اعز لقطة يا سفيان صورها اليوم مش عندي. 3 شهور. غيبه غيبه. صور الصف صور الصف. هاي بالفيلم شدوا الصف هاي شدوا الصف شدوا الصف. ما بنعرفش نصور راهو ما تطلعوا ان هاي بالواحد بالواحد. داي صفية ما سلمتش عليك بالكدا راهو. وصلت 3:30 في المطار موتي. اي بعد عاود انا بدي ما سلمتش برشا. جمعة جمعتين وانت تسحشنا ولا شنو حكايتك انت؟ في الدورة باش تروح تجي لهنا معنا. ليه كنتوا تستنوا فين؟ حلت الباب وانتم نهضروا في العشاء. نهضروا في العشاء نهضروا في العشاء وما عرفناش شكون كنا لنا. انت ما فقتيش بالدقه اللي عملتها. دخت راجلها دخت راجلها. حطينا قد نخزر حمزة وقتاش ما حمزة يجينا. صفية صفية اعز لقطة او الوحش بتاع اخته. سامحني. والله الحمد لله لاباس. إيه، نقعد صفية مازال ما سلمتش بالكدا ايش العادة توا نوصل لك يجي. كاو يا جماعة تويكا وصلنا لآخر الفيديو متاعنا. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. حبيت نعيشكم معايا لحظات اللي تعديت بها يعني. bon صحيح ما عنديش برشا من اللي كما قلت لكم الأول، يعني ما عنديش برشا من اللي رجعت للإمارات، عندي 4 شهور تويكا تقريبا. أما بصراحة ما يحس بيا كان اللي عايش بظروفي، يعني كان المتغرب entre parenthèses. يعني هي الجمعة والعشر أيام يفرقوا مع الواحد، أو الواحد كي باش يسافر عادي voyage عادي يبعد على عيلته جمعة و10 أيام حتى 20 يوم شهر يتوحش وماذا بيه ديما يرجع، عرفتك اللي خدني الحنين. donc ان شاء الله يا ربي ربي يرد غربة كل واحد ويرجع لأهله سالم غانم. كهو تويكا كملنا ال vlog متاع اليوم، وان شاء الله يا رب يكون عجبكم. تنساوش من like ومن commentaire مزيانة، وما تنساوش خاصة ال subscribe وتفعيل الجرس باش كل ما نهبط فيديو جديد تجيكم notification. مازالوا الايامات الجاية مش نجيب لكم برشا فيديوهات ان شاء الله، عندنا برشا ان شاء الله، عندنا برشا فيديوهات باهيه غدوه وبعد غدوه. الفيديو الجاي ان شاء الله مش نوريكم عندي عرس، الفيديو اللي بعد الجاي surprise ان شاء الله يكون يعجبوكم زاده. فيديو غدوه عرس حبايبي، donc مش عايشكم زاده لحظة بلحظة ان شاء الله. كهو ما نقول لكم كان ان شاء الله نتقابل في فيديو جاي، وما تنساوش ال like. يلا bye bye.